السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم عائلتي الجميلة، أنا دكتور كريم علي. شكرا جدا على التفاعل بعد حلقة فن الديتوكس. أسئلة مبهرة تدل أن الناس بقى عندها وعي طبي كامل بالجسم البشري واللي بيحصل في الجسم البشري، وأن بقت تتسأل أسئلة لا يمكن كان في ناس تسألها من 6 أو 7 شهور. ده يعني الحمد لله صبركم، والمجهود اللي احنا عملناه ما راحش على الفاضي. النهارده نعتبر دردشه تلميس لنقط مهمه جدا، وهتوضح لكم حاجات اغوط او اعمق واعمق في الجسم البشري، وهتبقى ان شاء الله حلقه خفيفه، مش هخليكم تكتبوا كتير النهارده. اللي عايز يوصل لاستشاراتي انا على الموقع الرسمي فقط www.fikretani.com، هحط لكم الرابط ازاي توصل لي. وحاجه تانية عايز اقولها، انا عندي قناه تانية اسمها دكتور كريم علي. ما ينفعش كعائله فكر تاني كل ما نتكلم على الامراض ونبني جسم صحيح وما نبنيش عقل صحيح. قصص النجاح، ازاي ترتب افكارك، ازاي تحسن من مستواك المادي، مهمه جدا. هحط لكم برضو رابط الصفحه التانية او القناه التانية دكتور كريم علي. لازم تنمي عقلك وتنمي جسمك عشان نوصل للانسان المختلف، انسان من عائله فكر تاني. هرغي برضو. نتقابل بعد الفاصل، يلا بينا. اهلا بيكم. السؤال الاول: يا دكتور وانت بتتكلم على الحاجات اللي بتاخد المعادن، طب ما هي ممكن تاخد المعادن الكويسه مع المعادن اللي مش كويسه ونفقد المعادن اللي احنا بناخدها؟ سؤال جميل جدا. بصوا بقى، تعالوا لي افهمكم. اول حاجه، الفرق بين المعادن اللي هي المسممه، اللي هي الرصاص، اللي هو الزئبق، اللي هو الالومنيوم، الكادميوم، الحاجات دي ما بتدخلش لجسمك كل يوم زي ما المفروض ناخد المعادن المتعدده كل يوم في عمرك. لو انت مش فاهم، طبعا انتوا عارفين في عائله فكر تاني ان كل يوم الصبح لازم اخد ال20 فيتامين يدخلوا في جسمي عن طريق الاكل، عن طريق المكملات، عن طريق الشمس. لازم يدخلوا كل يوم. المعادن كلها 60 معدن و20 فيتامين، والاحماض الامينيه والبروتينات كل يوم، ما ينفعش تقعد من غيرهم. فاول فرق، دي بتدخل لي كل يوم. تاني حاجه، دي بتدخل لي يعني حبه في حبه، مش كل يوم. طبعا ما حدش بيتعرض لكل السموم كل يوم اللي هي المسممات الالومنيوم او. فده اول فرق. تاني فرق، الموضوع الجسم البشري مش بسهل بهذه البساطه، اكثر تعقيدا. يعني مثلا لو انت خدت الكلوريلا وخدت الكزبره لمده 45 يوم، هتاخد 87% من الرصاص اللي في جسمك، هتاخد 91% من الزئبق اللي في جسمك، هتاخد 74% من الألمنيوم اللي في جسمك ويطلعوا بره. يبقى ما خدش كل حاجة عاطل في باطل، ده خد حاجات معينة. تاني نقطة، يبقى كده وضحت لكم ان الموضوع مش هياخد لي المعادن النافعة مع المعادن الضارة. دي تاني نقطة. تالت نقطة، انا قلت في حاجات اللي بتاخد العاطل بالباطل، زي حبوب الفحم، زي الكلي، الطين او الطمي. لو دخلت الجهاز الهضمي بتاخد اللي موجود، عشان كده ما ينفعش تاخد فيتامينات، ما ينفعش تاخد ادوية، ما ينفعش تاخد اي معادن جنبه 4 ساعات قبل و4 ساعات بعد. انا حذرت من كده عشان قلت لك هياخد عاطل بباطل. انما الحاجات اللي بتدخل الدم بتمسك في الحاجات الضارة بس، ألمونيوم، رصاص، كادميوم. فدي نقطة مهمة قوي. وحاجة تانية، الناس اللي سألتني على حبوب الفحم، أنا ما اعرفش إلا في مصر هنا اكتيفيتد، مكتوب كربون اكتيفيتد. اللي في مصر بيتباع في الصيدليات فحم ولكن غير نشط، ملوش اي لازمه ترميه في الشارع. الفحم النشط يعني هو اللي عنده القدره على امتزاز السموم. انما لو مش مكتوب فحم نشط اكتيفيتد شاركول، انت بتضيع وقتك على الفاضي. فخلي بالكم، الفحم بالذات لازم يبقى نشط. يبقى دي تاني نقطه حبيت اجاوب عليها. تالت نقطه بقى اجاوب عليها: يا دكتور انت قلت الناس، انا ياما حذرت من الديتوكس، الناس اللي بتنزل بسرعه بتخس بسرعه. ما فهمتناش النقطه دي، تعالوا نعمل عليها ستريس. وانت بتخس، الدهون مخازن ايه؟ السموم، ومنها المعادن الثقيله. فانت لما تخس الدهون ايه؟ بتختفي. بتروح فين يا عيله فكر تاني؟ الدهون بتروح فين لما بخس؟ حضرتك بتتحرق في الطاقه. قلنا ده كلام فارغ، دي بتطلع في النفس او بتنزل في الميه. طيب ادي الدهون، طب السموم اللي جوه الدهون راحت فين؟ حضرنا العفريت، سمومك وصلت الدم. فانت لو
خسيت بسرعه قوي والسموم نزلت في الجسم قوي، ساعتها يظهر السرطان، ساعتها تظهر الامراض المناعيه، ساعتها تظهر المصايب السوداء اللي احنا بنشوفها. ليه؟ لانه نزل بسرعه. اللي يقول لك خس 10 كيلو في 3 ايام، قول له انت ماذا اقول؟ قولوا له انتوا ماشي. ما ينفعش تخس بسرعه، انزل بالراحه عشان الجسم تمشي في سرعه الجسم في التخلص من السموم. التخلص من الدهون لازم تبقى موازية لسرعة التخلص من السموم. افقد وزنك في 3 ايام، في اسبوعين نزلت 20 كيلو يا دكتور، يا فرحتي يا اخويا. سمومك في الدم، ده حضرت العفريت وما صرفتوش. اوعى حد يخس الا بعد حاجتين: تدي معادن وفيتامينات عشان الجسم الديتوكسيفيكيشن يشتغل في جسمك، الكبد والكليه يبقوا نشيطين وعندهم مغنيسيوم وبوتاسيوم وفوسفورس وكروميوم وسيلينيوم ومولبيديوم وزنك وكبريت. من غير دول الديتوكس ما بيشتغلش في الجسم. انت هتحضر العفريت ومش هتصرفه. يبقى ايه؟ يبقى تنزل بالراحه خالص، نص كيلو او ربع كيلو في الاسبوع. ايه ده؟ يعني حضرتك انزل كيلو في الشهر او كيلو ونص؟ عشان ما يحصلكش المصايب السوداء. ما انت بقالك بكرشك 10 سنين عايز تخس في اسبوع. حضرتك اصل فرح ابن اختي وعايز البس البدله او عايز البس الفستان. الكلام ده عندها ما ينفعش. بليز، احنا دلوقتي خلاص كبرنا، بقينا نفهم الجسم وما نحاربش الجسم او ما نحملوش فوق طاقته. هيقع منك وانت اللي هتعيط. اللهم هل بلغت؟ اللهم فاشهد. النقطة الثالثة: الشلاجيت. الجرعة بتاعته راس كبريت. حضرتك راس كبريت في كوباية مية كبيرة وتشربه كل يوم الصبح على الريق أو قبل ما تنام لمدة أسبوع بالكتير. الفولفيك أسيد بيدي كل المعادن للخلايا وياخد كل السموم وينزل ياخدها بره. رائع الشلاجيت. ومعرفش، ناس قالوا لي هو ده الموميا اللي موجود، الموميا اللي في دول الخليج. مش عارف يعني، ما عنديش فكرة عنه الصراحة، ايه الموميا اللي بيعملوا بيه الكسور. لا، بدل ما انا مش عارف ما اقول له ما اعرفش، ما بفتيش. خلاص. حاجة تانية بعد كده: الناس اللي بتسألني على جرعات الأطفال والحاجات دي تنفع الأطفال ولا لا، والأسئلة الكتير قوي بتاعت الأطفال. يا جماعة أنا دكتور، مش دكتور أطفال، وعمري ما هرد على سؤال يخص الأطفال. هفضل أقول إحنا بقينا 1,300,000 ولسه الناس بتسألني في أسئلة أطفال وأنت بتردش ليه؟ مش تخصصي. أنا لا أفقه في الأطفال، ما أعرفش. انا مش عارف، اللي ما حدش فاهمكم. الدكتور كريم ده بتاع كله فاهم كل حاجه. انا بفهم، بقول اللي انا فاهمه القريب من تخصصي او تخصصي النفسي. تمام. حاجه اخيره هقفل بيها عشان مش عايز الحلقه دي تطول: اعرف ازاي يا دكتور ان انا عندي سموم في جسمي، عندي ميتالز ولا لا؟ حضرتك هو التحليل بتاعه الشعر، ولو النظام بتاع الديتوكسيفيكيشن في جسمك بايظ مش هيطلع في الشعر والمعادن وتبقى مليان جوه، فالشعر مش هيفيدني. اعمل ايه؟ لو انت عندك اعراض، امال انا قلت الكلام ده ليه؟ لو انت تركيزك ضايع، لو انت نومك مش مظبوط، لو عندك مرض مناعي، لو عندك الذاكره بتروح، لو مش عارف تركز، مش عارف تنام كويس، عندك عضلاتك وجعاك، عندك التهابات كل شويه، المسالك البوليه مش مظبوطه، وظائف الكبد عاليه، المخ مش مظبوط، كل ده معناه معادن. فاعمل ايه؟ ادخل الديتوكسيفيكيشن. امال انا بقول لكم الديتوكس الامن. قلت لك خد معادن وفيتامينات في الاول، وبعدين خد كربون والشيلاجيت والايه اللي ايه الحاجات اللي مالهاش سميه. ما بقولكش خد روح اعمل كليتنج في مستشفى، دي اي حد يعملها. يعني خلاصه الموضوع يا دكتور: لو عندك اعراض امشي على الجدول اللي هو شهر شهرين، تاكل كويس وتنام كويس وتحضر جسمك للديتوكس، وادخل الديتوكس شويه العرق وحبوب الفحم والكلي اللي هو الطين البنتونايت والكلام ده. هتخسر ايه؟ لو انت عندك مرض بقى فعلا، يبقى برضو تستعد له اكتر وتستنى ما يكونش المرض شديد قوي، السرطان شديد قوي لا قدر الله، الام اس عندك شديد قوي، لا، لازم جسمك يبقى مرتاح وتاخد المعادن وتدخل تعمل ديتوكس خفيف خفيف. تمام. فواحد سليم تماما اعمل الديتوكس مره في كل سنه. ايه المشكله لما تمشي على حليب الشوك صبح وليل، لما تمشي على حبوب فحم، حلكلي، شويه شيلاجيت، في معايا في 87 معدن وبينظف الجسم. يعني انا عشان كده قلت ده امن، فن الديتوكس الامن اي حد يعمله. تحت 18 سنه ما تعملش الديتوكس، امشي مع دكتور الاطفال. فكل الناس تعمل على الاقل مره او مرتين في السنه ديتوكس. ما احنا اكيد الديودرنت فيها، اكيد الميه فيها، اكيد الاكل فيه. فكل واحد يعمل. انا بعمله ديتوكس يعني كل 6 شهور بعمله مره. قبل ما اقفل حاجه، نقطه مهمه قوي برضو، الحلقه طولت. رغاي يا دكتور، مش الصيام المتقطع بيعمل ديتوكس؟ ما انا لما ما اكلش السموم تخلص من جسمي. بصوا، هو يمكن معلش انا عشان عارف فمستغرب السؤال. بصوا، ما ينفعش صيام متقطع وديتوكس خالص. ما ينفعش تمنع الاكل وانت عامل ديتوكس خالص. ليه تفتكروا؟ ليه
ليه؟ او انت يكون عندك امساك مزمن، اعمل ديتوكس ليه؟ السموم من راحت فين؟ من الدهون للدم، ومن الدم للامعاء، فلازم تروح فين؟ تروح بره. فده انت ايام الديتوكس لازم تاكل حاجات تخليك تعمل حمام مرتين ثلاثه عشان تطلع الحاجات بره عشان ما تمتصش تاني. لازم تاكل كتير او تاكل اكل صحي كتير وخضروات كتير عشان الدنيا تمشي معاك تطرد بره، انما تعمل صيام متقطع وما تدخلش الحمام ايه ازاي؟ طب بس هما هتطلع من الامعاء تدخل الدم تاني، يبقى عملنا ايه؟ فدي نقطة مهمة قوي. أيام الديتوكس لازم بطنك تبقى ماشية، مش ماشية يعني تدخل الحمام على الأقل مرة مرتين في اليوم. مهم جدا جدا النقطة دي. مفيش صيام متقطع أثناء إنك بتعمل ديتوكس، لازم الحمام يجري. مهمة جدا النقطة دي. شكرا، حلقة خفيفة ويا رب ما نكونش طولت. هموت أنا في الرغي، بتوحشوني بتوحشوني. شكرا لكم، أنا دكتور كريم علي، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وعليه أنيب. نتقابل المرة الجاية، سلام عليكم، باي.